أنا اسمي عائشة، عمري 12 سنوات، وأنا بشتغل هون بعشابة. أنا هون بعشب، بشيل الحشيش، بضل ملطي كل النهار، يعني بوجعني ظهري. أنا اسمي آية، وعمري 12 سنة، والأسبوع الجاي رح أجي على المدرسة. أنا هون صفي ورح أتعلم فيه، وأنا هون رح أقرأ ورح أتعلم هون بهاي الطبقة. The conflict in Syria has resulted in the worst refugee crisis in 20 years. As is so often the case, it's children who are being impacted the most. As a result of the fighting, more than 2 million children are out of education, starved of the opportunity to rebuild their lives or their country. Without an education, their futures are looking increasingly bleak. احنا كنا بسوريا كنا ندرس، أنا كنت نجحت على الصف الخامس، أنا انبسطت يعني، كنت بدي ألبس هالبدلة وبروح على المدرسة. والطيارة ضربتها وانقطع الطريق، لا بيجيبوا كتب بلاش، وانضربت المدرسة، انهدت يعني، هيك خربت يعني، كمان انهدت، واضطرينا نترك بيتنا ونمشي، وجينا على بيروت سكننا يوتها، وكمان هون احنا عم نشتغل. Thanks to our supporters, partners, donors, and the government of Lebanon, schools in Lebanon are adopting a groundbreaking double shift system. Lebanese kids are taught in the morning, then Syrian refugee children in the afternoon. طيب من بعد ما جيتي وبلشتي بدايتي بالمدرسة وشفتي أجواءها وشفتي رفاقك، كيف كان شعورك؟ تغير ولا ضليتك نفس الشيء خايفة؟ يعني أنا قبل ما أفوت على المدرسة كنت قلقانة وفرحانة. ايه. بس قبل بعد صرت فرحانة إنه يعني استقبلوني، صار عندي رفقات. أنا برتعب من فكرة الجيل الضايع والأولاد أو الأطفال اللي بعمر معين اجوا من بسبب الحرب من سوريا، هن كثير معرضين انه يصيروا جيل ضايع. Over the coming weeks, an amazing 200,000 Syrian children will be turning up to school for the first time since they fled their homes. This is real progress, but it's not enough. There are still more than 300,000 children left hoping that one day they too might go to school. For these children, no education means a bleak and limited future. الصغار يوميته 4000، بيطلع الساعة 7 يجي الساعة 4، 4000 ياخذ. إلا ما بيتعبوا؟ عم يجوا يا حرام بيناموا طب. تعب كثير مو شوي، بس شو بدنا نعمل؟ والله في ناس يعني بهالعمر هذا درسوا وتحقق أمنيتهم وأخذوا بدهم إياه. أنا عم اركض لهالشغلة هاي إنه تحقق حلمها. هي بتقلي يعني إنه أنا بدي كفي دراسي، بدي أتعلم وأصير ويعني مثل ما بتعرف إنه علم، يعني هذا هلق يعني العالم كلياتها من دون علم ما بيسوى شيء، كلياتها عم تركض على العلم. مشان أتعلم، مشان وقت أكبر أصير دكتورة. أنا لأني بجي على المدرسة فيني أحقق حلمي وأصير دكتورة وأكبر ويعني وأصير أعالج المرضى. All of us have to keep fighting to make sure that every child gets the chance of an education. Working with our partners and supporters, we have a chance to see that more children are able to go to school who are left out, not just in Lebanon, but all around the world. Every child deserves the right to go to school and have a future they deserve.